صباح الخير. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده انا عندي اجازه، فقلت نعمل فيديو كده علشان الناس كلها تستفيد منه يعني وانا تملي يعني فيديوهاتي توعويه للصغيرين، يعني للمرشدين الصغيرين يعني. فالنهارده عايزه افهم حاجه للمرشدين. احنا في القانون الارشاد السياحي انت ممنوع تتكلم في الدين، وممنوع تتكلم في السياسه، وممنوع تتكلم في حاجات، يعني انت راجل بتدي معلومه ومنتكل على الله. لكن ساعات بيجيلك زبون بيوجه لك سؤال، انت لازم يكون عندك من اللباقه انك ترد عليه، حتى لو كان السؤال ده يعني مستفز شويه. يعني ساعات بتحصل يعني. ف مثلا انا جاتني زبونه، هي كانت من اصل ايطالي، من اسبوع كده تقريبا او 10 ايام. فكنا بنتكلم بالعموم، يعني الدنيا عامله ازاي والاسعار وكده. بعدين لقيتها سالتني سؤال غريب قوي بخصوص الولد، مش عارفه اسمه لورجيني ولا اوجيني ولا معرفش اسمه ايه كده، الايطالي ده اللي مات ده، انا معرفش ده ايه حكايته يعني. ف... فبقول لها ماله، ما انا عملت بقى فيها هبله، ماله الراجل ده؟ قالت لي انا بيقولوا عندنا ان هو اتقتل. قلت لها مين اللي قتله؟ قالت لي اتقتل، يعني انتوا الحكومه المصريه قتلته. قلت لها ايه اللي انت بتقوليه ده يا مدام؟ اذا كان احنا حكومتنا، يعني حكومتنا هتسيب اللي وراها واللي قدامها، والامن بتاعنا هيسيب المشاكل اللي عندنا ويفضل واحد يعني. قالت لي اصل هو عارف حاجات مش المفروض كان يعرفها. قلت لها ايه اللي انت حضرتك لو سمحت من فضلك، انا مش هدافع، بس بالعقل، مش ده يشتغل شويه ولا ده عطلان؟ ازاي انت بتقولي الكلام ده؟ يعني احنا هنسيب اللي ورانا واللي قدامنا ومشاكلنا والحكايه والدنيا والدين ونقعد ننتبه لواحد عرف ايه اللي عرفه يعني؟ الله. طب وما الجواسيس اللي جت عندنا كتير كتير جدا جدا من قديم الازل، واحنا عمالين يجيلنا جواسيس يجيلنا جواسيس، ليه ما فكرناش نقتل الجواسيس دي؟ بنقدمهم للمحاكمه. احنا ناس محترمين جدا ودوله تعرف القانون يا فندم. الكلام اللي انت بتقوليه ده خطأ جدا. اسألي نفسك كده، احنا ما بيجيلناش جواسيس؟ ما جاي لنا جواسيس 100 مرة، ما قتلناهمش ليه يا فندم؟ وعرفوا اسرار وعرفوا بلاوي سود، ما قتلناهمش ليه؟ ولا بنمسكهم لما بنقبض عليهم بنقدمهم للمحاكمة؟ ده القانون بيقول كده، واحنا ناس دولة تعرف القانون يا مدام. الست طبعا ما عرفتش ترد عليا، لان الرد كان مقنع جدا، وسكتت خالص. الهدف من القصة دي ايه؟ ان انت لما تتسأل سؤال اوعى تحس بحرج، واوعى تقول ايه لا ما اعرفش لا لا لا، رد عليها الرد المقنع والرد الحقيقي. انت ما بتكدبش. دولتك دولة قانون، وتعرف سيادة القانون كويس جدا، ولازم ترد بطريقة محترمة وبطريقة مقنعة. بس ده الدرس الاول بتاع النهارده، اتمنى يفيدكم، عشان الصغيرين ممكن يتسأل سؤال انت ما تخشش معاه في مهاترات. 1+1=2. انت بتقولي لي عرف اكتر من ايه؟ عرف ايه؟ ما الجواسيس بتعرف بتتزفت، وبنمسكهم بنقبض عليهم وبيحكموا على حسب القانون، يعني قانون دوليا وقانون بلدنا طبعا قبل اي حاجه. فاتمنى ان يكون الفيديو دوت فاتكم يعني، او هيفيدكم ان شاء الله. شكرا جزيلا.